وبه نستعين. النهاردة هنعمل اختبار وتجربة موتور 9 طرف خارج الغسالة، يعني من غير كارت، يعني توصيل مباشر. ركز معايا هنا. اول حاجة بنحدده اطراف الشربون. هنا في طرف شربون اصفر، مش عارف الكاميرا جايباني، ده طرف رصاصي اهو اللي هو ده. والناحية التانية الطرف لونه اصفر اهو. تمام. بعد ما حددنا طرفين الشربون اهم، طرف رصاصي وطرف اصفر، اصبح عندنا ده طرف ملف الاحمر ده. وفي عايزك تاخد بالك من الاتنين اللي في النص دول الاتنين السود اللي في النص واضحين عندك. الاتنين السود دول الطرفين داخل الموتور بينهم اوفرلود، ودول وظيفتهم لما الموتور يسخن او حمل زايد بيفصلوا، والاوفرلود ده بيرجع يشتغل تاني. تمام. الطرف ده هو طرف ملف، الاتنين دول التاكو بقى اللي محدش عارفه، ده اللي هو السرعة الزايدة الاخيرة للموتور. طب عايزين نختبر الموتور، بجيب سلكة فيها ترميلتين اهي زي ما انتوا شايفين، بوصل واحدة بطرف شربون وواحدة بطرف الملف، وببعد عن السلكين السود دولت ماليش دعوة بيهم. ماشي. هيتفضل عندي طرف شربون الاصفر وطرف ملف اللي هو الاحمر، دول نوصل عليهم كهرباء. ادي طرف وادي طرف. تمام. بصوا التوصيلة، كهرباء كوبري ما بين طرف شربون وطرف ملف. يعني خدنا طرف من الملف عطينا له كهرباء، طرف من الشربون عطينا له كهرباء، ده طرف شربون وده طرف ملف، عملنا بينهم كوبري. نبدأ نوصل كهرباء بسم الله ونشوف. انت هتلاحظ معانا لما دي هتلف كده اهي، هبدأ اوصل فيشة الكهرباء. اظن واضح وضوح الشمس للموتور اهو شغال. انا فصلت دلوقتي كهرباء وهبدأ اشغل تاني، بس بعد ما يقف هديله تاني كهرباء. طبعا ده موتور 9 طرف، وان شاء الله في فيديوهات جايه اجرب لكم ال5 طرف وفي 6 طرف، وتابعوني في فيديوهات قادمه ان شاء الله. واي استفسار راسلني على القناه، ودمتم بخير وادعوا لي بالصحه والسلامه. متنساش الاشتراك واللايك. اخوكم اكرم. السلام عليكم.